السلام عليكم. في هذه الحلقة نقيم معا أهم أركان ما يعرف بنظرية التطور لداروين. تشارلز داروين هو باحث إنجليزي في تاريخ الأحياء الطبيعي، ذكر مشاهدات كثيرة جمعها في رحلاته ونقلها عن آخرين كالتشابه الشكلي والتشريحي بين أنواع مختلفة من الكائنات وأنماط توزعها الجغرافي، وبنى عليها افتراض أن كل الكائنات الحية أتت من أصل مشترك مر بعمليات تطور وتنوع، بحيث يتغير الكائن تغيرات بسيطة متراكمة ثم الطبيعة تغربل، فالتغيرات المفيدة تبقيها الطبيعة وينتج عنها نوع جديد من الكائنات بمرور آلاف وملايين السنين، بينما قضت الطبيعة حسب داروين على عدد لا حصر له من الكائنات الانتقالية التي حدثت فيها تغيرات ضارة أو غير نافعة. بالإضافة إلى دور الغربلة، افترض داروين أن الطبيعة أسهمت في إحداث صفات جديدة في الكائنات، بحيث عندما يكتسب الحيوان صفات معينة نتيجة بيئته فإنه يورث هذه الصفات إلى أولاده، متفقا بذلك مع افتراض لامارك أن الزرافة التي تمتاز برقبة عالية جدا كانت في يوم من الأيام برقبة قصيرة، ولكن مع تغير الظروف الطبيعية من حولها واضطرارها لمد عنقها حتى تأكل من أعلى الشجر، ظل عنقها يستطيل جيلا من بعد جيل حتى صارت إلى ما صارت إليه اليوم. أهم ما في الموضوع أن داروين افترض أن الكائنات الحية إنما نتجت عن هذه التغيرات بمجموع الصدف، يعني دون قصد، وبتعبيره لم يكن هناك خطة للخلق Plan of Creation في إيجاد هذه الأنواع الكثيرة، وهو ما أكده في مواضع عديدة من كتاباته. نشر داروين أفكاره هذه عام 1859 في كتاب بعنوان حول أصل الأنواع On the Origin of Species، ثم أراد أن يعطي آلية تفصيلية لتوارث الصفات المكتسبة، فنشر بعد أعوام من كتابه أصل الأنواع فرضيته التي سماها Pangenesis، والتي افترض فيها أن الطبيعة عندما تؤثر على خلايا الكائن فإن هذه الخلايا الجسمية تفرز مواد صغيرة سماها داروين جيميولز، والتي تتركز في الأعضاء التناسلية للكائن لتنتقل إلى ذريته. ومن أين جاء الأصل المشترك يا داروين؟ من أين جاء الكائن الأول الذي بنيت عليه أفكارك ونسبت إليه الكائنات الحية كلها؟ لم يبين داروين في كتابه، لكنه نص في مراسلاته مع عالم النبات جوزيف دالتون هوكر على أن رؤيته هي أن أول كائن نشأ في بركة دافئة من عوامل كالضوء والحرارة والكهرباء. يعني داروين اتفق بذلك مع فكرة التوالد الذاتي التي كانت شائعة في عصره، حيث كان يظن أن الكائنات الحية يمكن أن تتشكل تلقائيا من الجمادات. كان يظن مثلا أن الحشرات تنشأ من بقايا الطعام، وأن يرقات الذباب تنشأ من قطع اللحم المتعفنة. هذه باختصار هي أركان نظرية التطور لداروين: كائن حي تولد بطريقة ما من الجمادات، طبيعة تكسب الكائن صفات جديدة يمكن أن تحوله من نوع لآخر، الصفات المكتسبة تورث، والطبيعة تنتخب بشكل تراكمي وصولا إلى كائنات أرقى فتركب نظما حيوية معقدة من تغيرات بسيطة متعاقبة، والاستنتاج أن الكائنات الحية نشأت evolved دون قصد ولا إرادة من فاعل مريد مختار يعلم ما يفعل. وعلى هذه الطاولة حمل داروين كل ما في الكون من كائنات حية. والآن، ما هو التقييم العام لتلك الأركان التي بنى عليها داروين هذه النتيجة؟ أما تولد الكائنات الحية تلقائيا من الجمادات فخرافة سقطت بتجارب، أشهرها تجربة فرانسيسكو ريدي قبل داروين بقرنين، وتجربة لويس باستور التي نشرت بعد كتاب داروين ب5 سنوات، والتي أثبت فيها أن الكائنات التي كان يعتقد أنها تولدت ذاتيا من الجمادات كبقايا الطعام إنما أتت من خارج المواد الغذائية مع الهواء الملوث بها، وإلى باستور هذا تنسب عملية تعقيم البسترة والحليب المبستر. والحقيقة أن التولد الذاتي ساقط عقلا أصلا، أن تتصور كائنا حيا ينشأ هكذا تلقائيا من الجمادات، ومع ذلك أصروا أن جربوا فسقطت الخرافة بالعلم التجريبي بالإضافة إلى العقل. وأما إحداث الطبيعة لصفات جديدة في الكائن عن طريق الاستعمال والإهمال كمثال رقبة الزرافة فخرافة سقطت أيضا باكتشافات غريغور مندل، والذي أثبت بعد داروين بسنوات أن الصفات الوراثية للأبناء مهما تعددت فهي لن تخرج عن الموجود أصلا في الآباء.
وسقطت كذلك باكتشافات الوراثة فوق الجينية epigenetics التي بيّنت أن العوامل الخارجية والبيئية يمكن أن تغير طريقة قراءة المادة الوراثية في كائن ما لتفعيل صفة كانت كامنة أو إخماد صفة كانت منشطة، لكنها لا تضيف مادة وراثية لم تكن موجودة أصلا. وأما توريث الصفات المكتسبة فخرافة ساقطة بالمشاهدة العادية، فعضلات الحداد والنجار مثلا والتي اكتسباها في حياتهما لا تورث إلى الأبناء. ومع ذلك أصر أتباع داروين أن جربوا، وظل فايزمان يقطع ذيول 19 جيلا من الفئران ليفاجأ المسكين بعد طول تعب بولادة أبنائها كل مرة بذيول من جديد. يعني لم تنتقل الصفة المكتسبة وهي الذيل المقطوع إلى الأبناء. ماذا بقي من نظرية داروين إذن؟ ستقول الانتخاب الطبيعي صحيح، فأقول لك القدر الصحيح منه ليس من اختراع داروين ولا من بنات أفكاره، فالكل يعلم أن الحيوان الأضعف سيكون من الصعب عليه التكيف مع الظروف البيئية الصعبة. لكن الانتخاب الطبيعي عند داروين تجاوز ذلك ليعني أيضا إحداث نظم حيوية معقدة من تغيرات بسيطة متعاقبة صدفية. وحتى تفهم ماذا يعني الانتخاب الطبيعي لداروين، فإن خيال داروين الواسع جاء له بفكرة أن الطبيعة والاستعمال والإهمال أنتجت للكائنات القديمة تراكيب جسمية بسيطة يمكن أن تكون خدمت الكائن في شيء ما، فأبقى عليها الانتخاب الطبيعي، والذي لم يكن يعلم أن تراكم هذه التراكيب سينتج عضوا كاملا متكاملا كالجناح للطائر أو العين للحيوان. حتى تفهم منطق داروين في ذلك، تصور أرضا مليئة بالخردة يمر عليها أعداد كبيرة من العميان، ويلتقط كل منهم قطعة خردة عشوائيا، ثم يدخل إلى مبنى كبير يغلق بابه بعد كل داخل. مرت ملايين السنين والعميان يلتقطون الخردوات ويموتون فيدفنون تحت أرض المبنى. فتحت أنت بوابة المبنى يوما ما، فاندفعت من البوابة طائرة بوينغ عملاقة يقودها أحد العميان وحلق بها في السماء. تساءلت أنت كيف تمكن الأعمى من صنع الطائرة؟ فقيل لك لم يقصد أن يصنعها، إنما الذي حصل مع العميان قبله أن من التقط منهم قطعة خردة نافعة له صمد وورثها لمن خلفه، فمنهم من التقط قماشة التحف بها من البرد، وآخر التقط مسطحا حديديا استظل به من الشمس، وثالث التقط من الخردة مقود طائرة حرك بها طعامه أثناء طبخه، ورابع التقط زجاجة اتخذها درعا في حربه مع أعدائه من العميان. وهؤلاء جاءوا على أزمنة متعاقبة وورثوا قطاعهم لمن خلفهم، وكانت القطع تتركب من غير قصد ولا بفعل فاعل، حتى تشكلت منها هذه الطائرة العظيمة التي رأيت. فإياك ثم إياك أن تتوهم أن أحدا قصد أن تتشكل طائرة أو تطير. بنفس المنطق اعتبر داروين أن الانتخاب الطبيعي رقع تراكيب الكائنات الحية على عمى، فأجنحة الطيور مثلا مساعدتها للطير على الطيران سودو بيربوس، يعني هدف وهمي وليس حقيقيا، والعين إبصارها هدف وهمي لأنه ليس هناك فاعل مريد مختار قصد أن تبصر العين أو يرفرف الجناح، بل جاء هذا كله بتراكمات الصدف العمياء. هذه هي نكتة الانتخاب الطبيعي الأعمى التي خرج علينا بها داروين، وهي بالإضافة إلى سخافتها لكل عقل سليم، فإن الاكتشافات العلمية أثبتت استحالتها مع وجود التعقيد غير القابل للاختزال أو ما يعرف بالirreducible complexity في كل تفاصيل الكائنات وعلاقاتها، أي أن تراكيب وأعضاء الكائنات الحية بالغة التعقيد والتكامل، بحيث لا يمكنها أن تتواجد إلا بتوافر أجزائها في وقت واحد، وإلا لن تؤدي وظيفتها، وبذلك فهي غير قابلة لفكرة التكون بتدرج أبدا، حتى على مستوى أصغر وحدة حية، الخلية التي لم يكن داروين يراها تحت المجهر في أيامه إلا كلطخة بسيطة. إذن فالانتخاب الطبيعي كما يصوره داروين هو أيضا خرافة. على هذه الخرافات الساقطة عقلا وحسا وتجربة أقام داروين أسخف وأغبى فكرة في التاريخ، أن كل ما نرى من إحكام وإتقان في هذا الخلق إنما جاء بالصدف دون قصد، ولا يحتاج علما ولا حكمة. ماذا بقي من نظرية داروين إذن؟ بقيت خيالاته
التي تشبه أن تكون مساهمة منه في مسابقة بعنوان أوسع خيال، يتبارى فيها علماء الطبيعة في إضحاك المستمعين. بقي خياله الذي يشبه قصص ما قبل النوم عن الأمير الضفدع والأميرة البجعة وفئران سندريلا الذين تحولوا إلى حصن جميلة، لكن مع إضافة واحدة، أن ذلك احتاج وقتا طويلا جدا. الخيال الذي يضع ريشا على الديناصورات وهي تطارد البعوض فتطير، والخيال الذي قفز إلى ذهن داروين حول الدب الأسود وهو يسبح لساعات في المياه فاتحا فمه ليدخل أكبر عدد ممكن من الحشرات فيه، فذكره بالحوت الذي يفتح فمه لتدخل فيه الأسماك. وما دام هناك شبه فيبدو أن الحوت تطور عن الدب في منطق داروين، كما في نسخة الفاكسميلي لطبعته الأولى من كتابه أصل الأنواع صفحة 184. سيقول قائل: لكن ماذا عن علم داروين؟ ماذا عن المشاهدات الكثيرة التي جمعها في كتابه وعن دقة ملاحظته؟ فنقول: داروين كان أشبه ببرنامج فيه الكثير من المدخلات، إنما المعادلة التي تربط بين هذه المدخلات خاطئة فتعطي نتيجة خاطئة. لذلك لم ينفع داروين كثرة معلوماته ولا سعة اطلاعه. من المهم جدا إخواني أن نفهم أن هذه المشاهدات للطيور والزواحف والحشرات وغيرها ليست جزءا من نظرية التطور، إنما كلامنا عن النظرية التي ادعى داروين أنها تفسير لهذه المشاهدات. فيما عدا المشاهدات وصياغته لمصطلح الانتخاب الطبيعي خاطئ الدلالة عنده، فإن جديد داروين ليس صحيحا وصحيحه ليس جديدا. نعم، جديد داروين ليس صحيحا وصحيحه ليس جديدا. لذلك إخواني فمن الخطأ أن يقال نظرية داروين كان بها أخطاء، بل نظرية داروين هي أصلا مجموعة من الأخطاء، خرافات أبطلها العقل والعلم، ومغالطات منطقية، وخيالات سخيفة للتوصل إلى نتيجة أن الإتقان والإحكام في الكائنات لا يحتاج قصدا ولا إرادة ولا علما. أعيد التذكير إخواني بأن حلقاتنا هي حلقات منهجية لضبط البوصلة. قاعدة منهجية تعلمناها اليوم أن الباطل لا يقوم إلا على باطل، ولا يمكن أن يستند إلى علم صحيح أو عقل سليم، وحيثما طبقت هذه القاعدة فستجدها منطبقة. رأينا نموذجا منها اليوم مع خرافة داروين أن الكائنات جاءت بالصدف. سيتساءل البعض: لكن ألم يسد من بعد داروين ثغرات النظرية ويصحح أخطاءها؟ ما ردك على الأدلة من الأحافير، من البيولوجيا الجزيئية، من علم الأجنة، من الأعضاء الضامرة؟ ألا يمكن التوفيق بين النظرية ووجود الله؟ إن كانت خرافة كما تقول فلماذا يؤمن بها أكثر العلماء الغربيين؟ سنجيب إخواني وبشكل منهجي بإذن الله، وسنبدأ بدعوى سد الثغرات وتصحيح الأخطاء، وهو موضوع حلقتنا القادمة المهمة، فتابعوا معنا، وبالله وحده التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله.